السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنشوفو كيفاش نقدروا نديرو بيعة جديدة بال crédit. Donc كما العادة كندخلو المبيعات، كيكليكيو على بيعة جديدة. هنا كنختارو واش بال détail ولا بالجملة. نفترضو مثلا غنبيعو بالجملة، نديرو ال client، نقلبو عليه ب numéro التليفون مثلا 0668، ها هو محمد امين. Donc هنا كنختارو السلعة ديالنا، مثلا clavier، الكمية 90، ها هو عطاني 5310. نزيدو منتج آخر، نقلبو عليه، manette، كمية 98. Donc هنا المجموع هو 7760. هنا كيعطيني واش نخلص كلشي دابا. الا بغيت نخلص بالكريدي كنكليكي على هادي. Donc هنا فين كنقدر نديطايي، يعني الطريطات اللي غادي يخلص ليا الزبون. Donc مثلا اذا بغيت نقسمها على جوج، اولا هنا كنختار العدد ديال التقسيمات اللي ندير. مثلا كان جوج كندير جوج، ثلاثة كندير ثلاثة. فهادو هنا نقسموها على ثلاثة. Donc كنكليكي على قسمة، ها هو كيعطيني المبالغ ثلاثة. نفترض هو دفع ليا في الاول déjà، نبدلو هادي، نقولو دفع ليا 2000 درهم مثلا déjà، ياك؟ هنا نفترضو هادي خالص، هي دفع ليا، وهادو هما اللي غادي الطريطات الجايين. هنا كنقدر نحدد اخر اجل ديال الخلاص. Donc انا مثلا غادي ندير الشهر ديال juillet 30 في الشهر، والاخرى الشهر ديال غشت 30 في الشهر حتى هي. Donc هنا نقدر نحدد حتى النوع باش غيخلصني، يعني ب la carte ولا بالشيك. نديرو مثلا الشيك، وهنا الحالة ديالها بطبيعة الحال مازال ما خلصاش. وهنا كندير التسجيل ديال البيعة. كما كنشوفو ها هي تسجلات، وكيعطيني حتى الحالة ديالها، الخلاص ما كاملش، يعني عطاني واحد التسبيق وباقي كنسالو. الا بغيت نشوف les détails اكثر كنجي كنكليكي على رقم الفاتورة بطبيعة الحال، كنشوف هنا ها هي خطة الخلاص، يعني الخلاص بكريدي. كنشوف هنا هادي ها هي الاولى خالص، يعني تاريخ الخلاص هو اليوم شهر 6 28، مبلغ 2000 درهم. Donc هنا من بعد نفترضو داز الوقت ووصلنا نهار 30 شهر 7، ها هو كنقدر هنا من بعد ما يخلصني كنقدر نكليك على marquer مخلص. نقدر نبدل حتى طريقة الخلاص الا بغيت، وكندير تسجيل، وها هي كما كنشوفو ها هو عطاني راه خالص. وهنا كنشوف عاوتاني بلي باقي ما خلصش هاد الاخرانية. كنقدر كذلك الا بغيت نشوف الكريديات اللي عندي نكليكي على ال client، وهنا كنشوف ال client اللي كنسالهم شي حاجه. مثلا هاد محمد امين كنقدر نشوف هنا بلي كنسالو 31073 درهم كما كنشوف. نقدر ندخل نشوفها كذلك من هنا، ها هي كريدي على الزبناء، كنشوف هنايا ها هي مازال ما مخلصش 3173 درهم.